L'entretien دايما c'est obligatoire. بسم الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. معنا اليوم Renault Dacia 1.4، معروف هذا المحرك، هذا المحرك الجبار. L'essentiel، بيت القصيد اليوم هو صاحبنا يسمع bruit والماء يخوله من القرعه، من ال vase، ويسير في الارض. ال bruit هذاك خوفه حبسها ولا علينا، وما عندناش بزاف ملي عاود la chaîne كيما قال هو. L'essentiel، بيت القصيد هو الصيانة ثم الصيانة. هذه كانت قادرة تبلوكي دار ال pompe à eau تاعه، خاطر المشكل اللي عنده pompe à eau. Pompe à eau تكون تبان. L'essentiel، الانسان دايما كي يعاود la chaîne ماذا بيه كيف هاكي الطوندير، ال pompe à eau هادي راها entretien، كيف هاكي les plaques de frein، كي اي حاجه تتبدل في kilométrage معين. اللهم زدني علما. حنا ماذا بينا من خير الصفحه تاعنا نفيدو الناس، ما نضروش الناس والسلام. هذا ما كان الانسان ماذا بيه يبدل هاد الصوالح. و même الميكانيكي الا كان جاب له صاحب السياره ليا la chaîne باش يبدلها له، يشوف مع ال pompe à eau كيما الطوندير، يشوف معاه الا شاف اشكال يبدلها ويقلعها من راسه، خير من اللي طيحك en panne في الطريق وتولي في الخسائر، وكان قادره تبلوكي له تضيع له la chaîne. من المستحسن الانسان يدير الصيانه الدوريه نتاعه. حاجه واحده اخرى هنا، الزيت، la colle هادي، la colle هنا سيليكون راها بزياده. وعليكم السلام جاري حمولي، لاباس بخير يا جاري؟ الله يحفظك، بارك الله فيك جاري، شكرا. حاجه واحده اخرى ثاني نهضروا عليها اللي هي حنا ماش نعيبو في الخدمه، الله يعاون كل واحد، اللهم زدني علما. قلنا باللي حنا وما زلنا نقراو في الدنيا هادي، ولكن la colle انا jamais درت la colle، ما هكا la colle هنا، la colle كاع ليترو وفي ال ballon، c'est pas normal. كاين اللي مفوري بعد زوج مفوريين، فورين هادو فورين تاع صح كاع محطوطين برك. En plus de ça la colle، واش غادي نقولو حنايا؟ انا ما نديرش la colle، ندير الزيت ونركب ولا علينا. L'essentiel، بيت القصيد هو ال pompe à eau تتبدل قبل وقتها، من المستحسن. طلبوا التسخير المولعه. السلام عليكم. Pompe à eau الباليه، في حالة يرثى لها. Originale هادي عمرها تبدلت. سلام، هي جديدة، الله يسخر لها ان شاء الله.